करम से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें ये सादत नसीब फरमा दिया कि हम अपने पाक वतन सऊदी अरब, पाकिस्तान और सारी दुनिया में इस्लामी मामलात की हिफाज़त करें। تحالف قلوب وسيف واحد في الميدان. في قصر اليمامة لاقت الأرواح وصال محمد بن سلمان ومحمد شهباز مثال. تاريخ من 80 عاما يضيء الليالي، شراكة عزم إخاء في كل مجال. سعودية وباكستان عهد لا يزول، في الدفاع المشترك بجدار من الحقول. سلام للأوطان عز لا يزول، أخوة في الإيمان عهد لا يزول. وقع الميثاق دفاع واستقرار، أي اعتداء عليهما يرد بالنار. سلام المنطقة غاية أمن وازدهار، يد بيد نحو العلا بشمس لا تغار.